السلام عليكم خاوتي، تقبل الله منا ومنكم والصحة عيدكم، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. صلينا هنا Baker Street انتيك داخل، كاين واحد 4 صلوات، انا جيت 10. ودي شابة هادي باش كاش كارا هادو هنا، بصح عندهم ال badge disabled. كاين اللي ريسكا ما عطاولهمش بينالتي وقيل على جال العيد. المهم الشتا يا خاوتي، الشتا اكدولي على الشتا، ما صبتش شهر ونص، هاد الايامات غير الشتا. واش راكم خاوتي؟ ça va انتيك؟ صح عيدنا عيدكم، عقوبة العام الجاي ان شاء الله. وانا معاها راكم تعرفوا، ندورو شوية هنا في ال park هذا Regent's Park، ندو شوية ماكلة الزواوش، تعرفوا معايا شوية ماكلة. هاك تو قالك ما تستاسيونيش هنا، بصح تستاسيوني تحت تخلص. من بعد moto Vespa هادوما اللي مدوا لي بينالتي، ما على بالناش. بالك هذا حاجة ما مدوش ما شاء الله. طلع الشتا ما جبتش واسمو umbrella. بتنا الشتا، فيديو خفيف وظريف وخلاص. ندو شوية ماكلة للزواغ. dommage يا الشتا هادي. انا normalement دراري صغار يلعبو كيما قلت لكم العام اللي فات، صح هاك تشوف الشتا. ما باش تكري بابور ولا تنجوي الشتا. اللهم صيبا نافعا. هنا يسكنوا غير les riches، هنا فاتهم غالية بزاف، هنا flat ملايين، millions، privé وعندهم sécurité، عندهم ايش وين تسكن ما شاء الله. اما نمد شوية ماكلة، تقبتنا الشتا كاع، لا تقبت معليش. ما حبش تحبس مصباح والله مصباح، ان شاء الله تحبس. هاي خاوتي نمد شوية ماكلة زواوش وبعد ان شاء الله، ولا ما كاش ندير لكم part two خفيفة. هاي عطا الله شاشة بالفيلا هذيك اللي مليح ما شاء الله الفيلا. هاي الله صح صوم.